أصدقائي، هذا من الخارج قدر المستطاع تنظفه. كذلك هذه الصندات ننظفن من الخارج، لكن أهم شيء عندنا احنا الداخل، تنظيف الدواخل مالته. هذا الحساس، شباب بعدين نجيب هذا مال الزنجار، وحاول كل فتحة موجودة بيه. مثلا هذا اللي جاي من الدبة مالت الدهن، إذا عبر عندك يعني مفتوح. نجي هنا اوكي، نجي هنا، بعدين نجي هنا، بعدين هنا، اخوان. هذا الحساس هو اللي المسؤول عن ضخ الدهن للبستم. هذا الحساس الكهربائي، هذا يفتح ويسد. بعدين عندنا هذه الفلاتر، نفتح ننظفن بهالطريقة هذه. شوف، كذلك هذه. لاحظ شلون قاعد يصعد، كان ما يصعد هذا بسبب الأوساخ اللي موجودة جوا. بعدين نجيب هذا القبق مالته، نضغطه مع شباب.
تحياتي للجميع، لا تنسى الاشتراك بالقناة حتى الكل يستفاد. مع السلامة.